عندك فطورنا اليوم تحت عنوان اللي خلى غدا العشاء غنى الله. هاو العشرة شو العشرة buonasera او buongiorno. غنمشيو دابا بهم ان شاء الله غتقداو شي لعيبات نرجعو نكملو على الشغل. فطور جديد بالبالة. جينا لقينا بيه ماما كيصاوبوه لنا في الفطور الشيء هما تيوجدو فيه. غنتقداو دابا شي لعيبات ديالنا ونمشيو بحالاتنا ان شاء الله باذن الله. الله يبارك. نمشيو direct. نديو هذا مشماش وباشن، نديو شي جوج. نديو شي جوج بياسات من هادو ان شاء الله، ونزيدو عاوتاني شي لعيبات اخرين. dinde fumée غنديو شي وحيده، نديو شي وحيده من هادو ان شاء الله. شي غناخدو هاد المارشة ديال هادي شي، غنديو شي وحيده من هادي. غنجربو هادي ونشوفو هادشي كيفاش داير ان شاء الله. اقل من 10 دراهم هادي غنديو شي وحيده. هادو الله يجعل البركة. غنمشيو نزيدو شي شويشيات اخرين عاوتاني دابا ان شاء الله، ماشي من هنا ولكن بلاصة اخرى. دابا تقدينا هاد الشويشيات هادو غنمشيو نكملو ان شاء الله عاوتاني. باقي لينا اللبن وبلبوله باش نصاوبو سايكوك شي هو. هذا نشوفو الكماله ديال الفطور، راه ما قالي والو هادشي. buonasera او buongiorno. ان شاء الله نهار جديد فطور جديد، جمعه مباركة. فطور اليوم ان شاء الله باذن الله غيدوز كثر من البوراق ديال البارح. السرعة. عندنا واحد المثل مغربي يقول: من ترك غذاءه لعشائه فقد اغناه الله. وحنا خلينا سحورنا لفطورنا. هاهو الشيء باقي هو تبارك الله. هذا نعاودو نردو عاوتاني يسخن واحد شوية تيقرب الفطور. خدينا البلبوله واللبن تا هو سايكوك ان شاء الله، والياغورت خدينا هادو dinde fumée هذا بالبزار، وخدينا هاد المورشه ديال fromage بالجبن. وان شاء الله نتلاقاو مع الفطور. الخبز ديال الطورطيه هذا كاملين كتعرفوه ياك، ساهل هاد اللعيبة هادي. غنشدو هاد الخبيز هادي غنديرو ليها بحال هكا، نقولو بسم الله. كيف ما غنصاوبها ساهله، تقدر تعمرها باي حاجة بغيتي. هي في البلاصة غنقادوها. هادي mortadella، هادي mortadella ديال الفرماج اللي خدينا قبيلة من بين. voilà هي هادي. هادي هنا موتزاريلا، هذا ال basilic، هذا هنا dinde fumée هذا بالبزار، وهذا فرماج ديال الساندويتش. وفي الجميع ديالها راه ساهله، ها وحده بوحده غنمشيو معاها بحال هكا. وهادي غنديرو ليها بحال هكا، ونجيو غنشدوها عاوتاني. الله يبارك راه كنقعد فيها بيد وحده باش نصور بيد. نديرو ليها بحال هكا صافي، ونحطوها على جنب. غديرها فشي papier cuisson ولا في الالومنيوم، papier aluminium، ودخلها شي بريسا ولا دخلها الفران. بصحة والراحة فطورنا. كيفاش جات التوشيه؟ هذا راه فرماج. يلا يبارك. عندك فطورنا اليوم تحت عنوان اللي خلى غدا العشاء غنى الله. هاو البخار، هاو فطورنا الله يبارك. هذا هو الدجاج ديال البارح اللي كان في السحور، هاو بقى وباش غنفطروا اليوم ان شاء الله باذن الله.